بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا مع هذا الفيديو اللي خلينا نحاولوا نتريتيو فيه ان اكزيرسيس اللي خاص بمستوى ترون كومان علمي. خلينا نحاول نقرا الاكزيرسيس في الاول ونشوفوا الحل نتاعه ولا لا سوليسيون تاعه. دونك soit f et g deux fonctions définies par f de x est égal à moins x carré plus 4x moins 5. J de x est égal à moins x plus 3, le tout c'est x moins 2. Donc, première question, il est construit par trois questions. Donc, petit a, déterminer d de G, le domaine de définition de G. B, donner le tableau des variations de G. C, déterminer la nature et les caractéristiques de CG. De la courbe de CG. Deuxièmement, petit a, dresser le tableau des variations de f. B, petit b, donner la nature et la caractérisation de CF, la courbe de f. Troisièmement, construire CF et C de G dans le même repère O et G. Donc, il nous donne orthonormé, mais ماشي مشكل. Quatrièmement, résoudre graphiquement cette inéquation f de x inférieur ou égal à j de x. La première observation, on voit que f de x est égal à moins x carré plus 4x moins 5. Donc, se forme une polynôme. وهنايا كنقولوا جي عندنا un rapport. هنايا عندنا كنقولوا c'est une fonction homographique. دونك هنايا خصنا نعرفوا première ولا غير نشوفوا هكا خصنا نعرفوا بلي سي دو اف سي ان بارابول. وغير نشوفوا جي على هاد لا فورم هذا نعرفوا بلي ان جي ولا سي دو جي سي ان هيبربول. دونك عاد نمشيو. دونك هذه اول ملاحظه خصنا نلاحظوها. Donc premièrement, petit a, on a j de x est égal à moins x plus 3, le tout c'est x moins 2. Donc on va déterminer le domaine de définition. Donc le domaine de définition, le dénominateur est différent de 0. Donc c'est r et x moins 2 différent de 0. Donc r كاملة نقصو منها. Donc x moins 2 est différent de 0, c'est-à-dire que x différent de 2. Donc le domaine de définition de g, c'est r moins 2. Donc, deuxième question, petit b, on va déterminer la nature de la courbe de G. Donc, on va écrire J de x est égal à moins. Donc, on a J de x على هذه la forme. أول حاجة غادي نحاولوا نعملوا هنا بناقص. Donc, عندنا ناقص facteur de x moins 3. كون نشرو هذه تعطينا plus 3 c'est moins 3. Donc on va factoriser par moins 1 ou moins. عندنا غير x moins 1 ماشي x moins 2. دونك ماشي مشكل. هنا عندنا واحد. ممكن هنا هذا ناقص يعني هنا بحال اللي نقدروا نعملوا بواحد تولي لنا موان برا ولا موان 1 سيغ 1 فاكتور نتاع هذا الشيء. الان غادي نحاولوا نقلبوا على هذا كون فاكتور الفوق. دونك هذا خصنا نقلبوا عليه. عندنا x موان 2 خصنا نخرجوا هنا x موان 2. دونك اما نديروا حنا كنلاحظوا موان 3 نقدروا نكتبوها موان 2 موان 1. سينون نديروا x موان 2 بليس 2 موان 3 غادي تعطينا موان 2 ولا بليس 2 موان 3 تعطينا موان 1. ليسونسيال هذا هو لقينا هنايا. هاد موان غنخليوها. دونك عندنا موان هنا x موان 2 غادي نكتبوا هذه على هذه موان 1 على هذا. ها هي x moins 2 sur x moins 2 moins 1 sur x moins 2. هذه تعطينا واحد وهذه تبقى موان تبقى برا. الآن نديفلوبيو موان موان تعطينا بليس. وبالتالي j de x est égal à moins 1 plus 1 sur x moins 2. هذا moins 1 نحيدوها من هنا تولي لنا j de x plus 1 est égal à 1 sur x moins 2. وبالتالي on pose grand x est égal à x moins 2 et grand y كتساوي هذا كتساوي جي دو اكس بليس 1. دونك هنا رحنا لقينا واحد لا فورم اللي هي على شكل y est égal 1 ولا بتيتا سيغ grand x. وهذه كنا شفناها يعني سيت اون فونكسيون هوموغرافيك ولا اللي كتعطينا لا كورب نتاعها على سو فورم دان ايبربول. هذا نقدروا اللي مشات لهاد ليطاب هذه يقدر يرجع لي زيكزيرسيس اللي كنا شفناه ولا الدرس اللي كنا درناه قبل هاد لي فيديو الخاصين بهذا الدرس هذا. الان غادي نحاولوا
فوالا. دونك هنايا من كتبنا هكا يعني هادي راها بحال لي راه ولات لنا ايكيفالون دو غران تيغريك ايتيغال ا سير غران اكس، و ان سير غران اكس كنا شفنا هاد لا فورم هادي، كنا كتبنا ايغريك ايتيغال بتيتا سير غران اكس، وهادي كنا درنا لها ليتيود واللي كتعطينا لا كورب تاعها سو فورم دان هيبربول. المهم الوغ من وصلنا لهاد لا فورم هادي غادي نقولوا بلي ان سي دو جي اي ان هيبربول دو سونتر اوميغا دي كوردوني 2 موان 1. هاد لي كوردوني تاع اوميغا كنا شفنا بلي ان كنعطيو لهاد غران اكس ايتيغال 0 تخرج لنا اكس ايتيغال 2، وهاد غران تيغريك نعطيوها 0 تعطينا جي دو اكس ايتيغال موان 1. اي دي سامبتوت ديكواسيون il admet deux asymptotes d'équation x est égal à 2 و y est égal à moins 1. قلنا دايما هاد لي سامبتوت نعطيو هادي 0 وهادي 0 تخرج لنا x، وهادي كنغومبلوسها بتيت y باش تعطينا هاد ليكواسيون هادي. هذا راه حنا كنا شفناه في الدرس السابق ولا في الفيديو اللي خاصين بهذا لي تيد نتاع هاد لي فونكسيون. دونك مباشره نمشيو للطابلو دو فارياسيون. دونك من حيث عندنا هنا هاد البتيطا بوزيتيف، الوغ غادي تكون عندنا décroissante où la fonction n'est pas définie en deux. Donc le tableau de variation on a x moins l'infini حتى plus l'infini n'est pas défini en deux. et تكون عندنا décroissante لو كنا لقينا هذا نيجاتيف غادي تكون عندنا croissante. المهم هذا سي une fonction remarquable ولا référentielle. فوالا هذا هو الطابلو دو فارياسيون. دونك بالنسبه للتمثيل خلينا كنا شفنا بلي حتى لا كيسيون. الان غادي نمشيو للدوزيام مول اللي غادي نشوف فيه لا فونكسيون اف. اذا غادي نمشيو لا فونكسيون اف. عندنا لا فونكسيون قلنا اف دو اكس تيغال موان اكس كاري بلس 4 اكس موان 5. كنلاحظوا بعدا هنا ما عطوناش من ديفينيسيون حيت باين هو اير حيت عندنا هذه سيتين بولينوم. هنا كنا شفنا كي نديرو هذه كتعطينا ان بارابول. كي كنديرو دونك اول حاجه كنمشيو لهاد اكس كاري نمشيو للمعامل تاعها، هي عندنا هنا موان 1 نمشيو نعملو بها هنا وهنا. دونك عندنا بليس 4 سي موان 4 اكس، دونك نعملو بموان تولي لنا موان فاكتور دو اكس كاري موان 4 اكس. كنعملو قلنا غير هنا نخليو علينا هاد موان 5. عندنا موان ها هي الاقواس اكس كاري موان 2. هنا خصنا نقلبوا الان على متطابق ايدونتيتي غوماركابل. كنشوفوا بلي هنا موان يعني كنفكروا في المتطابقه هامه رقم 2. دونك عندنا ان تاعنا اكس او كاري يعني بتيتا هي اكس موان 2 خصنا 2 فوا اكس اللي هي ا فاش غنضربو هنايا باش تعطينا 4 جوج تعطينا 4، وبالتالي بين تاعنا هو 2. دونك نديرو بليس 2 او كاري زدنا 2 او كاري الوغ نقصو 2 او كاري عندنا موان 5. دونك ايت ايغال هادي من هنا حتى لهنايا، من هنايا حتى لهنايا تعطينا ايدونتيتي روماركابل اللي هي هادي. ومن نشرو ديفلوبيو موان 2 او كاري تعطينا بليس 2 او كاري اللي هي 4 موان 5 ها هي. فوالا دونك هادي الان نحسبوا هادي نخليوها هي بليس 4 موان 5 تعطينا موان 1. الان هنايا نحيدو هاد موان 1 من هنا تولي لنا اف دو اكس. هادي اف دو اكس تيكال هادشي. دونك هاد موان 1 قلنا نحيدوها من هنا تولي لنا اف دو اكس بليس 1. هاد موان تمشي من هنا تيكال موان اكس موان 2 لو تو او كاري. هنا اون بوز grand x est égal à x moins 2 x moins 2 هو هذا grand x et grand y هو هذا كامل. grand y est égal à f de x plus 2. يعني هنا ولات لنا هذه راها équivalent de y est égal moins x carré، وهذه كنعرفوها هذه لا كورب نتاعها سو فورم دان بارابول. دونك هنا كنلاحظوا بلي هنا هذا لا كونستانت هنا ولا هذا نيجاتيف. دونك هنا كنا شفنا لي دو كا في لي فيديو اللي فاتوا اما كيكون بوزيتيف اما نيجاتيف، وبالتالي غادي نمشيو ديريكتومون دو سي دو اف يعني لا كورب غادي يكون عندنا هنا سي ان بارابول دو سونتر. لو سونتر كي كنديرو نخرجوه نمشيو نعطيو كذلك غرانت اكس 0 و غرانت يغريك 0. يكون نعطيو هنا 0 تعطينا اكس موان 2 ايتيغال 0 يعني اكس ايتيغال 2 تعطينا اكس ايتيغال 2 وبالتالي هنا اكس ايتيغال 2 اي فوالا. هنايا نعطيو ثاني هذه 0 تعطينا اف دو اكس تيغال موان زا هي هذه اوميغا بريم. وكان كنا تلقينا هاد لو سونتر شي نقطه اخرى ولكن هذا ماشي بريم غير اوميغا
نقدروا نضربوا على هاد اوميغا، يعني اوميغا هنايا سي لو سونتر دو سات كورب نتاع سي دو اف. اي كذلك كنا شفناها، هذه هي اوميغا اللي لقينا قبيلات دي كوردوني دو موان زان. فوالا دونك نمشيو هنايا. دونك البارابول كيكون عندها ان اكس دو سيميتري كنديرو نجبدوه، يكفي ان نعطيو هنا زيرو. كيكون عنده سيميتري، لو سيميتري ولا لاكس دو سيميتري نعطيو هادي زيرو تعطينا، وغادي نعوضوها بتيت إيكغيك تعطينا إيكغيك إيكال موان زان. هادي نعطيوها زيرو تعطينا إكس إيكال موان زان، بمعنى لاكس دو ليكواسيون إيكغيك إيكال موان زان. هادو هما لي كاركتيرستيك نتاعه. عندنا لو سونتر لو سونتر اي عفوا كنقولوش لو سونتر، كنقولو لو سومي، le sommet de sommet oméga et de l'axe de symétrie. Voilà. كنقولوا لو سونتر دو سيميتري، وهنا كنقولوا في البارابول كنقولوا لو سومي. عفوا هذو هما لي كاركتيرستيك. الان نمشيو للطابلو دو فارياسيون. الطابلو دو فارياسيون كنا وصلنا هنايا كنلاحظوا بلي انها ثابته نيجاتيف، وبالتالي ملي كتكون نيجاتيف كيكون عندنا كرواسون كنا لقيناها بوزيتيف غتكون عندنا ديكرواسونت يعني كرواسونت ادمي ان ماكسيموم. هذا هو الطابلو دو فارياسيون دو اف. الان غادي نمشيو نديرو التمثيل تاع سي دو اف و سي دو جي بزوج في ان روبير اورتونورمي. دونك غادي ناخدو ان روبير او اي جي، ناخدو هنايا او اي جي. دونك اول حاجه نمشيو للسي دي جي. كنا بدينا بالسي دو جي. عندنا السي دو جي ادمي كوم سونتر دو سيميتري هاد البوين دو موان زان. دونك هادي هي اوميغا. نقدروا نمشيو ناخدو الصور نتاع بعض الاعداد، نديرو جي دو 1 غادي نلقاو موان 2. فوالا وكان نديرو جي دو 0 غادي تعطينا موان زان دومي، يعني موان 3 سيغ 2 تعطينا هنايا، وبالتالي غادي يكون هكا. ممكن نزيدو عاد نقاط اخرى نرسمو هكا، وغادي يكون هذا سيميتريك بارابور هذا. نقدروا كذلك باش نديرو هذا اما نديرو لا سيميتري نتاع بعض النقاط بارابور 7 بوين، سينو ناخدو الصور نتاع بعض النقاط. مثلا كنديرو ليماج نتاع 3 غادي تعطينا 0، يعني جي دو 3 تعطينا 0. ممكن نطلعوا لها الحساب. وناخدو الصور مثلا نتاع 4 غادي تعطينا هنايا الصورة نتاع مثلا نتاع 2.5 يعني 5 سيغ 2 تعطينا هنايا مثلا. المهم لا كورب نتاعنا هذا سي دو جي. سي دو جي هو هذا اللي راني داير بالاحمر. الان نمشيو للسي دو اف. سي دو اف سي ان بارابول، دونك هذا هو لو سومي نتاعه، حين غادي يفوت من هنا. كذلك نمشيو نديرو لها الصور نتاع بعض النقط، يعني نمشيو نديرو الصورة نتاع مثلا 1 غادي نتلقاوها موان زان، نلقاوها موان 2 نلقاوها هنايا، وبالتالي غادي يكون داير هكا. نمشيو نتاع الزيرو جو بونس غادي نلقاو موان 5 تعطينا هكا ونرسم هنا. دونك غادي يكون عندنا هذا هو لاكس دو سيميتريك. دونك هذا غادي يكون متماثل بحال هذا. نقدروا كذلك نمشيو نديرو الصور مثلا تاع 3 غادي نلقاوها هنا، نلقاوها كذلك موان 2. نقدروا نديرو الصور اخرى وغادي نربطهم. دونك سي دو اف هو هذا، وهذا هو لاكس دو سيميتريك نتاعه. بالنسبه للسي دو جي هادو هما لي زاسامبتوت. لي سامبتوت هما هذا سي هاد لا دروات سي droite d'équation x est égal à moins 1. وهاد لا droite c'est une droite d'équation y non هنا y est égal à moins 1، وهنا اللي x est égal à 2. فوالا هي x هذا لاكس ديال x est égal à 2، وهذا y هاو لاكس y كتساوي moins 1، يعني هذا لاكس ديكواسيون y est égal à moins 1. وبالتالي لي كورب نتاعنا هما هادو اللي بالأحمر هو سي دو جي، وهذا هو سي دو اف. الآن خلينا نمشيو ليكواسيون اللي موراها. فوالا دونك غادي نمشيو لو ديرنيير كيسيون ريزودر غرافيكمون سيت اون ايكواسيون. دونك أول حاجة باش تكون عندها معنى خص تكون إكس ديفيرون دو 2. إلا كان هادي باش تكون ديفيني هاد لينيكواسيون خص إكس تكون ديفيرون دو 2، سينو إلا كانت إكس إيتيغال 2 فالونسومبل ديال هادي ما معرفهاش كاع،
حيت عندنا لا فونكسيون جي، التعبير نتاع جي ني با ديفيني اون دو. المهم حنا غادي نمشيو باش نريزودريو هاد لينيكواسيون سي اكس اي ديفيرون دو 2. غادي نلقاو هاد المجالات كي غادي نديرو نخرجوا لا ريونيون تاع هاد المجالات، غادي نرجعوا غرافيكمون حيت قالوا لنا حلوها غرافيكمون، ريزودر غرافيكمون خصنا لا كورب ولا لو غراف اللي درنا. دونك اول حاجه خلينا نجيو، ها هي عندنا موال لانفيني. الا جينا طالعين ها هي كتبان لنا جي ها هي فين جايه و اف ها فين طالعه، التقاطع نتاعهم هو هنا. دونك فين فليكس ايتيغالا 1 اكس ايتيغال هنايا من موال لانفيني حتى الان كنشوفوا بلي ان جي دو اكس كبير على اف دو اكس. هي اي قيمه اي نقطه خدينا هنا في جي دو اكس، كون ناخذ مثلا هاد النقطه ولا هاد النقطه، مثلا شي نقطه هنايا الصوره نتاعها غادي تكون نلقاوها هنا، بصح بالنسبه لاف غادي نلقاوها لتحت. مثلا الا خدينا مثلا هاد النقطه هادي، ها هي كون ناخذ مثلا شي عدد بين 0 و 1، الصوره نتاعها غادي نلقاوها بالنسبه لجي نلقاوها هنا، بصح بالنسبه لاف غادي نتلاقاوها هنا لتحت. يعني عندنا جي، ها هي جي فوق سي دو اف. وحنا هذا هو حنايا بالنسبه لينيكواسيون اللي عندنا هي اف دو اكس انفيريور جي دو اكس، يعني جي دو اكس اللي تكون كبيره، وهذه هي يعني عندنا هنا جي كبيره على اف، يعني هذا المجال راه داخل عندنا. فوالا دونك عندنا من هنايا من موال لانفيني حتى الان عندنا جي دو اكس كبيره على اف دو اكس، يعني غادي ناخذ هذا المجال اللي هو هذا. هي من موال لانفيني حتى الان كون نشوفوا من كون نمشيو طالعين من حنا طالعين حتى لهنايا مثلا، هي هنا الجي هابطه بصح ماشي هنا لانفيني، موال لانفيني هنا اف. فوالا دونك من حتى ل 2 ها هي عندنا اف سي دو اف كبير على سي دو جي. دونك نقدروا ناخذوا من حتى ل 2 عندنا العكس، عندنا جي دو اكس صغيره على اف، دونك ما كيهمناش هذا. في 2 عندنا جي ما معرفاش، دونك ما غاديش ناخذوها. الان من 2 للفوق دونك قلنا من هنا ما غاديش ناخذوه حيت عندنا اف هي اللي كبيره على سي دو جي. غادي نمشيو الان من 2 حتى واخا البليس انفيني كاع. هنا كنلاحظوا من هنايا عندنا جي عفوا اف هي فين كاينه، و اف جايه من بليس لانفيني وهابطه وماشيه لانفيني كذلك، يعني اف ما غاديش تهبط على هذا المستوى، بينما السي دو اف راه هنا لتحت. وبالتالي عندنا هنايا من 2 لبليس لانفيني عندنا دائما سي دو جي دائما كبيره على سي دو اف، وبالتالي غادي ناخذ هذا المجال. فوالا خلينا نرجعوا للتعبير، خلينا نديروا لا غينيون ونزيدوا المجال الثاني اللي هو من 2 لبليس لانفيني. خرجنا 2 حيت 2 جي دو اكس ما معرفاش في 2. فوالا دونك هذه باش يكون عندها معنى خص تكون هاد الكتابه باش تكون معرفه بعدا خص تكون بعدا اكس ديفيرون دو 2، وهذه هي خدينا هنا. يعني لا عطاونا اكس يتقال 2 فهذا غير معرف، وبالتالي لا سوليسيون تاعنا هو هذا هو لونسومبل دو سوليسيون. يعني عندنا جي اف دو اكس انفيريور جي دو اكس فهاد لي دو انترفال، يعني لا غينيون تاعهم. وبالتالي نكونوا حلينا هاد ليكزيرسيس اللي كنشوفوا فيه ان ميلونج بين لا كورب ولا اللي تيدين فونكسيون دو غراف ولا دو كورب دان بارابول و دان هيبربول، والعلاقه نتاع لا ريزوليسيون نتاع انيكواسيون غرافيكمون. نتمنى ان هذا ليكزيرسيس ولا الحل نتاع هذا ليكزيرسيس يكون مزيان، يكون مفهوم. الا كانوا بعض الاسئله ولا ممكن تطرحوها في دي كومونتير، والله يوفق الجميع.